اسمعي اسمعي باعي، شنو اسمك؟ ليه الناس عمالين يقولوا لي هيسبك؟ هذول وزي اعداء النجاح عزيزتي، اعداء النجاح. الو الو شلال، معاك، شو اسمك عزيزتي؟ سلطانة. سلطانة الحلوة، كل الحب والاحترام السلطانة الحلوة، يعني الامارات، يعني ام عنابة، يعني تاخذ العقل، يعني الوجه الحلو الحسن، يعني الشرف، يعني الغيرة، يعني الشيلة على الواقف وعلى النايم، يعني المرتاحة، يعني الطيبة. باعي. انا راجل كويس يا جماعة، يعني ما فيش حاجة، بيمزح. Okay، انا ضفتك، انا ابو ضفتك. شلال، يلقبون هذا شلال، عرفت كيف؟ الحكم الاول عزيزي، ولك عوف التعليقات، ذول اعداء النجاح. هذول انت اعداء. كبيس، انت ما جبتش. شلون؟ مو هذا الولد يويو نزل اكثر من 5000 نقطة، شنو تكبيس؟ نزل اكتر من 5000؟ هذا يويو طبوا عليه، شو حسابه هذا وينه؟ 4000 جوا اياد، ها وجوا اياد 1500. اياد حبيبي، كل الحب والاحترام. هسه يلا شفت، والله العظيم، ها يويو 4000، اياد 1500، والشباب الباقيين كلهم على راسي، بنو القوقيه، سعد الهيبه. زين، يلا عزيزتي، الحكم الاول. Okay. نعم، الحكم الاول. انت تلعبين رياضة؟ تحبين احكام الرياضة؟ ايش عجب؟ علشان اسوي لك متابعه ونلعب، نسوي اجواء وكذا الى اخره. Okay، ممكن بعمل شاورما، بشرب بيضة، ارفع ايدي جولة كاملة كده يعني. ها يلا سوي لنا مالت القفز، يلا سوي لنا مال القفز، يلا. كم مرة؟ انا بد 10 10 الحق يعني اتشب، يلا 10. هاي سويت لك متابعه، يلا اقفزي. قفز الارنب. وشوف التعليقات، ذول اعداء النجاح. رجعت على التعليقات، اقول لها على مود تصير عندك اجواء وكذا. اي قفزي، اي والله. هاي تعي تعي تعي، وش من ديرك؟ افتح الجولة، افتح الجولة، خليني اوقف شلال عافية. يلا. Okay، انتظر. يلا انتظر، طبعا انتظر. انا ايش عندي يا رجال؟ بدي اعيش، هو انا اللي انتظر. صار عمري 54 سنة، راح يصير ما متزوج. سوينا مال قفز الارنب. شو والله؟ واحد، اثنين، ثلاثة، إيه؟ حلوة هاي البنية، حلو الله، حلو حلو، شوفتنا العربانه، حلو حلو، تعال، حلو حلو، بنيه تريد تعيش، سوت جو حلو، قفزت 10 مرات وشوفتنا الخلفية، يعني حلوة، جسمها حلو، الله يحفظها. ها؟ لا اقصد اقول لهم شوفتنا الجنطه، الجنطه احنا نسميها جنطه بالعراقي. حلوة ما شاء الله، حلوة. ايه. الف رحمه على والديك. اي والله. هلا. حبايبي، نكبس. وين؟ بأي مكان؟ مين اللي في اي مكان؟ انت مو تقول لهم اخوان كبسوا، ما ادري حبايب كبسوا، ما فهمت. يعني كبسوا، يضغطوا لي على الشاشة كده. ايوه. يشيروا. ها اخوان، على الشاشة تقصد، يعني مو تروح بالكم بعيد، تقصد على الشاشة تكبيس. يلا شباب، حلوة حلوة، الشامل بصدرك ما شاء الله، والله حلوة، شفتها. انا ما عندك، ما عندك وشم؟ وشم ما عندك؟ لا. عجب، هي بهالجمال هذا ما داقه على الشعرة، على العنابه؟ الوشم حقي ما يبين يعني. هو احنا نريد يبين، نريد نشوفه كبير صغير. يعني ما يبين، ما يبين، مش في اماكن باينة، يعني في اماكن خاصة. اي عرفت، يم العنابه، وصلت وصلت الفكرة، وصلت. هو يعني ايه عنابه؟ يقول لك يعني هذا المكان اللي هون بين الصدر وبين الصره، هيك مكان يصير حلو، هيك يصير هون. Okay. اي هاي الفتحة، شوفي، مو هذا الصدر، هاي الفتحة احنا نسميها العنابه هيك. هي نسميه خط السعادة عندنا. خط السعادة، اي. يويو حبيبي، كفو منك ومن الله حبيبي يويو، تعال خليه بخط السعادة. اي والله، هذا اول حوت نزل، راح اخليه بخط السعادة. Okay. ويلي على خط السعادة، ايش وقت الاسمه.